على ما يبدو أن تداعيات الحرب الروسية الأوكرانية كانت تداعياتها كبيرة على عدة قطاعات وكذلك الشركات. هذه المرة نقف عن تداعيات هذه الحرب على دبي لصناعات الطيران والأسباب التي تكبدت بها الشركة خسائر نصف سنوية. في البداية نقف على إيرادات الشركة التي نوعا ما تراجعت بشكل طفيف. لم نشهد هذا التراجع الكبير مقارنة مع 613 مليون دولار من النصف الأول من العام الماضي ل 583 مليون دولار بالنسبة للنصف الأول من هذا العام من 2022. ولكن التداعيات والتطورات الأخيرة التي أجبرت العقوبات الغربية على روسيا بفعل بداية توترات الجيوسياسية أجبرت المؤجرين على إنهاء عقودهم مع شركات الطيران الروسية، ووردت موسكو كذلك ردت بمنع الطائرات المستأجرة من إعادة حيازتها على الرغم من أن بعض الشركات الطيران أعادت بعض الطائرات منذ ذلك الحين. ولكن هنا نتحدث عن شركة دبي لصناعة الطيران التي قالت بموجب هذا القانون الروسي الذي يسمح بمصادرة الطائرات ردا على هذه العقوبات الغربية فقدان السيطرة على 19 طائرة موجودة حاليا في روسيا، هذا بحسب ما أعلنت عنه الشركة، وذلك بعد هذه العقوبات لمصادرة مئات الطائرات ردا على هذه العقوبات. هذا ما قد يؤدي إلى شطب استثنائي قدره 577 مليون دولار بالنصف الأول من العام الجاري بحسب الشركة. وهناك مطالبات من قبل الشركة بتأمين لاسترداد المبالغ المستحقة، وكانت الشركة كذلك قالت في وقت سابق بأنها تقدمت بمطالبات تأمين بقيمة مليار دولار، وربما هذه القيمة قد ترتفع. يعني في ظل هذا الشطب شاهدنا تراجع وتحول الشركة للخسارة بالنصف الأول من هذا العام. نتحدث عن أرباح النصف الأول من العام الماضي 2021 كانت فيما حجمه قرابة 50 مليون دولار، ولكن تراجعت الخسائر إلى 398 مليون دولار تكبدتها الشركة في النصف الأول بسبب هذه التداعيات منذ بداية التوترات الجيوسياسية ما بين روسيا وأوكرانيا بنهاية فبراير من هذا العام. من جهة أخرى شهدنا تراجع طفيف للأصول بما نسبته 1%. تراجعنا من مستويات 12 مليار و600 مليون دولار إلى 11 مليار و500 مليون دولار بالنسبة لأصول دبي لصناعات الطيران. يعني هذه التداعيات التي لا تزال قائمة، والحرب الروسية الأوكرانية كانت تداعياتها نوعا ما يعني جاءت بالسلب على بعض الشركات.